Alors, on va passer une feuille de rédaction. Alors, à l'instant n. الانستون ان عندنا يا اما 0 يا اما 1 يا اما 2. n ستوقع وعندنا عيناك. là à l'instant n plus 1. هناك تعيين غير قبيله قبل الفطور. n plus 1. d'accord. alors هنا عندنا سواء تحقق لنا اش سواء تكون عندنا سوا اكس ان 0 اكس ان هي داك لاكلي تكون في 0 سواء يكون هذا ليفينمون لا يكون عندي اكس ان ايكال 1 سي سا وي ولا يكون هذا ليفينمون يعني واحد في هادو غادي يتحقق ثلاثه ماشي كلهم ياك وي اكس ان ايكال 2 سي سا. الوغ à l'instant n plus 1 دونك الا كان في 0 شنو كيقول لنا الا كان في 0 دونك الوغ نقدروا الانستون ان بلس 1 غادي يكون في 0. شنو هي 0 هي الاخر. à l'instant 0 la clé suscitée المهم si à l'instant n فين هي سي لا كلي اي سو لا سي لو غوبلي 0 هاي الثالثه هي سي الثالثه تحت. voilà à l'instant n alors سيتي سورا سو ici sera sur le gobelet 0 à l'instant n plus 1 الانستون ان بلس 1. دونك بما غادي يكون غادي يبقى في 0 وي بما هنا غادي يتحقق لي 100% x n égale x n plus 1 غادي يبقى في 0 داكوغ. وي دونك الا كان في 1 شنو غادي يتحقق يا اما يمشي ل 0 يا اما يمشي ل صافي 1 قدامك واقع ياك يا يمشي غيتحقق يا اما اكس ان بلس 1 يا اما غيكون يا اما 0 يا يا اما اما 1 دون فاسون ايكويبروبابل دونك ان مزيان دومي ان دومي. سا بيان. دونك هنا غتكون ديجا هنايا بعدا هادو دو فاسون ايكو بروبابل ما عرفناهمش هادو لان ما نقدرش ندير هنايا ما عارفش دونك نورمالمون هادي ما نقدرش نعرف هادي لان هذا هو لو بيت ديال ليكزارسيس هو نلقى هادو مي هادو مي ساشون انه كان انستون ان في 0 دونك راه هنا لا بروبابيليتي باش يبقى في 0 هي 1 ساشون انه كان في 1 لا بروبابيليتي باش يكون في 0 انستون ان بلس 1 راه هي ان دومي كيقسم هذوك لي شونس على جوج. دابا الا كان عندي شوفوا معايا دابا الا كان في 2 انا ما قداميش الورقه بغيت نرجعوا لها كيمشي ل 0 1 3 دون فاسون ايكويبروبابل. دونك يقدر يمشي لي بثلاثه 1 sur 3 1 sur 3 1 sur 3. دونك x 1 plus 1 égale soit 0 ولا x 1 plus 1 غيكون في 1 ولا x 1 plus 1 غادي يكون في 2 bien sûr de façon équiprobable كما قلتو دونك هنا غتكون 1 sur 3 1 sur 3 هنا 1 sur 3 الا ما قالش لنا ايكويبروبابل يمكنش نديرو لي بروبابيليتي ما كاش بحال الانستون ان ما قال لنا والو. لا هنا دايره ما نعرفوهاش لان ما عرفناش اش وقع قبل متفقين لان ديما في التمارين كيكون هذا هو الهدف ديال هذا بحال مثلا شنو كيكون هنا كيكون عندك بي ان مثلا هي لا بروبابيليتي ديال اكس ان ايكال 0 مثلا هذه كيكون لو بيوت ديالنا هو نلقاو هذه مثلا هادو هما اللي كيكون الهدف ديال ليكزارسيس في الاخر هما اللي كنلقاوهم كيستعملوا لي ماتريس اكسيتيرا متفقين سون دي سويت 3 سويت ا ديتيرميني. alors la question c'est quoi La première question, soit n supérieur ou égal à 1, à l'aide de la formule de probabilité totale, montrer que P de xn plus 1 égale à 0 voilà. égale à P de xn. Voilà. بغينا la probabilité de xn plus 1 égale 0. إذا نتوما بالنسبة لكم مادام صوبنا لاربر باش تستافدوا أكثر لأن شنو اللي مطلوب في هذا ليكزارسيس اللي مطلوب هو هادي وهادي كاينة هنا وكاينة هنا وكاينة هنا دونك نتوما دابا ما ديروش لاربر تخدموا بها حيت إلا درتي لاربر غتجيك ساهلة كتقول راه هي هذا مضروبة في واحد زايد هذا مضروب في هذا وهذا راه هو بيان سور هذا راه هو البروبا ديال هذا داك اللي كنحطوه هنا راه هو بي ديال هذا متفقين. ايوا هنايا ثاني غنديروا هذا 1 sur 3 في هذه ولكن غتكون ديريكت اذا نتوما حاولوا ديروا واحد لا ريداكسيون واش غتقولوا مثلا انا باغي نحسب اش ديال لا كيسيون شحال قلنا ناصر 3 الرقم ديال لا كيسيون 6 غتجي غتقول انا باغي نحسب اش بغيت تحسبوا لا بروبابيليتي ديال اش ديال اكس ان بلس 1 ايكال مثلا 0 اش غتقول انا ما عارفوش بعدا فين كان قبل يعني عندي مونك دانفورماسيون باغي نحسب هذه وهذه دابا كتعلق على حساب فين كان قبل اذا اش غنجي نقول انا غنقول اون
xn égale 0, xn égale 1, xn égale 2. هذه مالها est un système complet d'événements. Donc, d'après la formule des probabilités totales, on a شو عافاك المايك راه يدير لي زيكوتور في ودني وكيصدعني بزاف صافي غير طفيو لي مايك تتبغيو تسولوني وخدموا وميم طون سولو. الوغ شنو قلنا دابا؟ قلنا غتولي عندي هنايا اش هي la probabilité de quoi? Donc il y a la probabilité de xn égale 0 multiplié par la probabilité de xn plus 1 égale 0, sachant xn égale 0. يعني بحال إلا قلنا راه هي la probabilité ديال هذا هي هذا اللي هي هذه multiplié par la probabilité ديال xn plus 1 sachant هذا لأن هي هاد اللي عندي هنا. D'accord? Plus la probabilité de xn égale 1 multiplié par la probabilité de xn plus 1 égale 0, sachant xn égale 1. D'accord? Plus la probabilité de xn égale 2 fois la probabilité de xn plus 1 égale 0, sachant xn égale 2. إذا فاش غنجيو لهادو غنبغيو نرومبلاسيو هاد لا probabilité de xn plus 1 égale 0 sachant xn égale 0 راه هي هادي اللي هي 1. دونك غتبقى عندنا 1 fois la probabilité de xn égale 0 plus دابا هادو هما اللي كيتحسبوا ديال لي كونديسيونيل اما الاخرين كيبقاو. دونك xn plus 1 égale 0 sachant xn égale 1 راه هي هاد 1 demi. Donc 1 demi fois de xn égale 1 plus هنا هادي تا هي xn plus 1 égale 0 sachant xn égale 2 يعني هي 1 sur 3. دونك هادشي اللي بغاو هما. شوف هو داكشي اللي كاين. وي داكشي اللي كاين. دونك بالنسبه للاخرين غنديرهم ديريكتومون صافي غناخذهم ديريكتومون من لاغبر. دونك نشوف واش كيهبط شويه هادشي. P de xn plus 1 égale à 1 égale. دونك غادي نحيدو المهم انا غادي نمسح هادشي غنحاول ما نمسحش هاد لاغبر لان نحتاجوها. دونك صافي راه بينتم كيفاش جات هادي. دونك نشوفو غادي نديرو دابا قلنا لا بروبابيليتي ديال اش الاخرين غنديرهم ديريكتومون. لا بروبابيليتي ديال اكس ان بلس 1 ايكال 1 شنو هي؟ ها هي اكس ان ايكال 1 ما كايناش هنا ما كايناش هنا كاينه غير هنا هي 1 دومي هي هادي في هادي. بروبابيليتي ديال اكس ان ايكال 1 هاي ثاني كاينه هنا بلس يعني هاد 1 سور 3 فوا هاد البروبا ديال هادي ديريكتومون. ولكن نتوما غديروا في السيستم كما درنا في السؤال الاول دابا غير غنحطوها ديريكت. بغينا لا probabilité ديال اكس ان بلس 1 ايكال 2 يعني فين كاينه 2 2 كاينه هنا وما كايناش هنا كاينه غير مره واحده لان هي 1 sur 3 multiplié par la probabilité de xn égale 2. خاصكم تعقلوا على هذا الشيء لان غنحتاجوه في الاخر فهمتي غنحتاجوه في المهم ما غاديش نحاول نمسح شنو هو المسج صافي هادشي اللي كاين ياك. دابا غندوزو لا كيسيون الاخرين لي كيسيون اللي تابعين. سبعة. دونك الا كاين شي سؤال وقفوني. دونك اش قلنا غنديرو دابا؟ واحد ياسير شتو غابر شكون؟ ياسير ياسير ما دخلتش. on pose pour tout n appartenant à n un égale هادشي ياك انا واحد عماد شو كاين واقيلا وساكت السفاري وعماد لا ما كاينش كاين رشيد نورا محمد شوفني حفصة واقيلا مبغاش يدخل لي شتو قبيله كيدخل ويخرج موحي وبخير موحي بوخاري مزيان مرحبا. المهم حنا امينه يلاه دخلات. الوغ شنو قال لك دابا؟ قال لك سي جيستيفي كو بور تو ان supérieur ou égal à 0 بغينا يو ان بلس 1 كتساوي اي فوا اكس ان. ماشي علاش ما نديروش يو ان فوا ان
هما عطينا ام قلنا ديك يو فوا اكس ان. شنو هي اكس ان؟ لا هنا خصها تكون اي هنا. يو هنا ان خصها فوا تكون ام. هذه ام وهنا خصها تكون يو. يو ان. صافي خصنا نبينو ان اون فا جيستيفي هذا الشيء اللي غنكتب هنا. المهم باش نخلي ليا فين نكتب. هنا غادي تكون غنكتب صح هذه نيت. هنا اللي بغاكم تقولوا هو يو ان احسن بلس جيت 1 خاصها تساوي ام فوا يو فوا ان. يو ان. صافي دابا غادي نضربوا عليها. وي. اذا اش غنديروا هنا يو ان on a بلس un 1 plus 1 égale ايكال ونكتبوا هي لا P de xn probabilité plus 1. دو اكس ان بلس 1 ولا خصنا نرجعوا لهيه. ها هو مكتوبين الخليفه أستاذ اللي دون عندي. عندك صافي يلا. اه دونك هي هنا ايكال شحال هادي égal à 0. ايكال زيرو. نمسحو هادشي باش يبقى مقاد. plus 1 égale 0. Proba de xn plus 1 égale 1. ها Proba de xn plus 1 égale 2. مزيان. إذن هادي غتعطينا اش غنعوضو داكشي اللي لقينا قبيلات شحال الأولى هي P plus de 1 xn proba de égale à 0 xn égale 0 plus 1 plus demi 1 P de demi xn égale à 0 proba de xn égale 1 plus 1 sur 3 ياك P de xn égale à 2. et de xn égale 2. إذن هادي الأولى. بالنسبة للثانية 0 P de xn égale à 0. نقول لي كاينين اللي كاينين هي 1 demi P de xn égale à 1 1 demi p de xn égale 1 plus 1 sur 3 P de xn égale à 2. p de xn égale à 2. égale 3 ولا 2 فوالا. 2. والاخرى الأخرى 1 sur 3 P de xn égale à 2. p de xn égale 2. دابا غنحاولوا نخرجوا هادوك هادو p de xn Les matrices. égale 0 هتخرج 1 p de xn égale 1 égale à 1 p de xn égale 2. هنا غيكون هي عندنا 1 واحد من تحت منها 1 0 demi 1 sur 1 sur 3 3 0 ما كاينش 0 1 1 demi demi وهنا 1 sur 3 1 sur 3 وهنا 0 0 0 1 sur 3. دونك إلا عملنا باش هما شنو باغيين واحد على 6 نعملوا بواحد على 6 لأن هما دايرين واحد على 6 تعطينا لا ماتريس 1 واحد على 6. دونك خصك كلشي لداخل نضربو في 6. دونك هنا 6 6 على 2 هي 3 3 على 3 هي 2 جوج 0 3 2 0 0 2 فوا هذه هي يو ان. دونك او ام غتكون هي هذه. دونك ام يو ان. صافي حنا بينا هذه. صافي نرجعوا دابا 8 صافي نرجعوا لا كيسيون 8. exprimer le produit matriciel. كيقول لك اسيدي اكسبريمي لو برودوي ماتريسيال 0 1 0 باغ ام اون فونكسيون دو 0 1 2. وغادي نحسبوا نضربوا نديرو هذيك لا ماتريس ماتريس 0 1 2 نحاولوا نضربوها في لا ماتريس ام. ام عندها واحد على 6 غتخرج هنا على برا. غتبقى عندنا هي 0 1 2 وهنا غتبقى عندنا 6 3 2 0 3 2 0 0 2. اذا غتولي عندنا شحال واحد على 6 وهنا زيرو. شحال فيها من اللين. واحد اللين 3 ديال الكولون الاخرى فيها 3 ديال الكولون و3 ديال اللين. بمعنى في نهايه المطاف خصنا نلقاو اش خصنا نلقاو وحده فيها اش 3 واحد اللين و3 ديال لي كولون. خصنا نلقاو عدد هنا وعدد هنا وعدد هنا. يعني العدد الاول كيفاش غنلقاو غنضربو غير هذا في هذا. يعني 0 في 6 زائد 1 في 0 زائد هنا خصها تكون 0. بالنسبه للعدد الثاني غادي نلقاوه بضرب هذا في هذا. يعني 0 في 3 زائد 1 في 3 يعني هي 3. غنضربو ثاني الاخر في هذا باش نلقاوه سميتو. يعني 0 في 2 هي 0 زائد 1 في 2 هي 2 زائد 2 هي 4. دونك هنا خصها تكون 6. سامعش. إلا عملنا ب3 هنا غتبقى عندنا هي 1 على 2 فاكتور دو 0 عامل لي 0 1 2 1 2. سامعش. صافي 9 هذا هو الحساب ديال هذه.
En fonction de 0, 1, 2, هي لقينا 1 demi من 0, 1, 2. صافي. واخا سيدي ندوزو ثاني لحاجة أخرى. عقلوا على هادشي اللي أنا غادي نحاول نخدمو به. دابا غنمشيو نطلعو شوية هادشي الفوق. دابا منحتاجوش لهادي ياك. فوالا. شنو قال لك هنايا؟ en multipliant à gauche et à droite. لا غير à gauche. À gauche. Ou left à gauche et à droite. Voilà. En multipliant à gauche par 0, 1, 2, l'égalité, exprimer l'espérance de xn plus 1 en fonction de xn. Alors, je n'ai pas l'espérance de xn plus 1 déjà. Ah, l'espérance de xn, je connais l'espérance de xn. هو l'espérance de xn plus 1. لا لا نورمالمون لا xn لا عندهم لا قيمة. راه هي دابا شوف انت بلاتي دابا عنده عندك 3. xn. دابا هنا غدير ك. هنا بروفا دو xn ايكال ك. هذا ك عنده يا 0 يا 1 يا 2. يا 2. إذا شحال هو ليسبيرونس ديال هو 0 في البروبا ديال هذيك. هي 0 fois la probabilité de xn plus 1 fois la probabilité de xn égale 1 plus 2 fois la probabilité de xn égale 2. واحد القضيه ملي كتكون عندك واحد مثلا ملي كدير x ديال ماتريس y z وتضربها في واحد ماتريس كولون a b c خاص تعرف بلي هادي اش كتعطيك هي ax plus by plus cz ياك. حنا دابا غنشدو هاد الكتابه لهاد الشكل ونعاودو نكتبوه بحال هاد الشكل غتولي عندي شحال هي 0 1 2 مضروبه فاش بروبا دو xn ايكال 0 بحال هذا هو a وهذا هو b وهذا هو c وهذا x وهذا y وهذا z. دابا فهمت. بلاتي واخا. الوغ غتبقى عندي هنايا دونك سمح لي نجيب واحد الكتيب هذا ماشي مشكل. السلام عليكم. السلام بخير. الحمد لله. يوسف لاباس؟ لا لا خدام دابا مع الدراري خدام كندير المحكور. راسي خسرة. انت فين راسي؟ جاي ندوي وانا ولازم نقرا. فرصة نستغلوها. تقريبا راكم مصدعين مالك. تمنى ما نخافوش. شارك معنا بوفت. والله تندير لك بوفت غندير لك شي اكسبيرونس. اخويا كنت ناكل اخويا. والله تندير لك شي فاريونس ملي خوكم هادشي مسكين. مخدم الكاميرا. تناقشوا ولا امشي على الطابق. رزدونا النيابه تما كابسول. دونك غادي نعاودو ناخدو سميتو ياك. واقيلا هادشي كان يتسجل ياك. ماشي مشكل تنقطعو. شويه يقطعو حتى لا يعني غادي والو دابا انا واش ما عرفتش دابا. يلا غنبداو يلا. دابا قلنا هادي غنكتبوها شحال هي probabilité ديال xn ايكال 1 وهنا probabilité ديال xn ايكال 2. هادي راه بحال غتولي عندنا هي 0 1 2 multiplié par u indice n ياك سي صح. واضح يعني ليسبيرونس كتبناها بحال هكا. دونك عقلوا على هاد الملاحظه هادي. دابا ليسبيرونس دو اكس ان راه هي 0 1 2 ملتيبليي بار يو ان. اذا حنا اش غنديرو غادي نشدو هاد ليغاليتي كما قال لك هنا ونضربوها ا غوش ب 0 1 2 غتولي عندنا اون un plus 1 égale m fois un, donc 0, 1, 2 fois un plus 1 égale 0, 1, 2 mun.
بالنسبه لينا حنا هذه شنو هي؟ راه هي ليسبيرونس ديالها هي 1 fois l'espérance de U. اكس ان بلس 1 لان هنا عندي يو ان وهنا ليسبيرونس دو اكس ان. الا عندي هنا يو ان بلس 1 هنا غتكون ليسبيرونس دو اكس ان بلس 1. تابعين معايا ولا لا؟ دابا شوف واش بينا فهمت. بين ليسبيرونس دو اكس ان بحال السويت كتساوي 0 1 2 يو ان. الا غادي تحيد هذه ودير بلاصتها ان بلس 1 الا عندك هنا ان بلس 1 كيفيه هنا راه عندك ان بلس 1. واضح ياك؟ اذا هذه غتعطيني ليسبيرونس دو اكس ان بلس 1 ولكن 0 1 2 فوا ام ديجا حسبناه هي 1 دومي 0 1 2. واضح ولا لا؟ وي. دابا هذه ديجا حسبناها في لا كيسيون اللي قبل لقيناها هي 1 دومي هي هذه وهاد يو ان غتبقى. اذا غنعاودو نرجعو نعوضو اش هاد 0 1 2 فوا يو ان شنو هي؟ راه هي ليسبيرونس دو اكس ان L'espérance de تساوي X. 1 دومي ليسبيرونس دو اكس ان. واضح؟ Monsieur, وي ولكن في لا كيسيون قالوا باللي اون فا مولتيبلي 0 1 2 غير في زعما في اليسار ديال ليغاليتي. حنا هي في درنا اليسار هي في الله اليسار يصرف الأول الثاني. اليسار في الاولى والثانيه. تبغي تضربي غير جهه وتخلي جهه راه ما يمكنش. راه داك ملي كيقول لك اغوش بان غضربي من هنا ومن هنا. الا قال لك ادغوات غضربي من هاد الجهه وهاد الجهه. صافي. فهمتي؟ ماشي اليسار يعني غضربيها هادي. رد بالها سينو غير ما تبقاش ليغاليتي صحيحه الا ضربتي جهه وخليتي جهه. وي صافي دابا ندوزو لحاجه اخرى. الله يصرح حتى لا ضربتها من اليمين غتبدل لا فالور. بيان سور ما يكونش بحال باش بحال لي ماتريس ماشي بحال يا اما غضربهم بجوج من اليمين يا بجوج في اليسار في نفس الماتريس. غنمسح كلشي ندوز للسؤال رقم 10. صافي. واخا اذا اش كتقول لا كيسيون نيميرو 10 قال لك اون ديدوي ليسبيرونس دو اكس ان. غادي نوضعوا هاد في ان هذا سي سويت هي ليسبيرونس دو اكس ان ياك غنوضعوها هي هادي. on a h on a montré que l'espérance de xn plus 1 égale 1 demi l'espérance de xn. donc اش تقدر تقولوا هنايا ان vn plus 1 كتساوي 1 demi vn. شنو تقدروا تقولوا على سويت vn؟ Géométrique. voilà donc vn est une suite géométrique Raison 1 sur 2. de raison 1 sur 2. donc on a une formule générale pour déterminer le terme général, c'est v0 fois Donc, à la 1 puissance demi à la n. puissance n. Or, à quoi est égal V0? Il y a l'espérance de x0. X0. Mais X0. x0 à l'instant de 2, elle a 15 2. x0 égale 2. Mais l'espérance d'une constante, c'est la constante. Il y a 2. Donc finalement, غادي نلقاو أن Vn كتساوي 2 multiplié par 1 sur 2 à la 1 puissance sur 2 à la n. puissance n. D'où l'espérance de xn. نقدروا نكتبوها هي 1 sur 2 à la puissance n. السؤال أول مرة أول مرة غتشوف سؤال بحال هذا. واسي ناصر أستاذ اشنو قلتي ليا؟ كنت السؤال أول مرة تلاقى معاه. ايوا سي نورمال دابا راه آه. خاصك تموبيليزي لي كومبيتونس ديالك راه كلشي قاريه غير انت كتقاد مع شي. يعني هادشي راه ما كيحتاجش ان يكون عندك ان كور باش كيستيون دو مانيبيلي داكشي اللي قريتي دي سيتياسيون ديفيرونت وصافي. اون باس با دو كيسيون. Non, مسيو سي فو بلا ما فهمتش علاش خدمنا بلا سويت في لا ديزيام كيسيون. وحنا بغينا نحدو ليكسبيرونس دو اكس ان. مسيو كايناش شي اوتر فاسون من غير لي سويت. ايوا شنو غنديرو في نظرك؟ يلاه حنا عندنا ليسبيرونس فيريفي هاد لا بروبريتي. عطيني شي طريقه من عندك يلاه. نظرك شنو بالك نديرو؟ شنو نديرو؟
الصراحة aucune idée. شنو نديرو من الاحسن حاجه هي نعتبروا هذه كوم سويت في ان بلس 1 وهذه كوم سويت في ان وندوزو من لو تيرم جينيرال دين سويت جيوميتريك وصافي. هادشي اللي بان لي انا. اون باس. Oui. Oui, monsieur. وي Et les fonctions. جو لي فونكسيون يلا. Alors, on considère la fonction f définie sur 0 plus l'infini, définie par... Alors, on admet les encadrements suivants. Donc, on a un bête. Alors, étudier les variations de la fonction g. Il y a les variations de la fonction g, je fais un goulot. نحسبوا الديريفي ديالها. وقبل ما نحسبوا الديريفي خصنا نقولوا لا ديريفات. Elle est dérivable sur 0 plus l'infini. Et dérivable عندنا E de X dérivable sur R. غتقولوا مثلا comme différence de deux fonctions dérivables ça. صافي. Donc, pour tout x appartenant à 0 plus l'infini, on a. Très bien. Pour x, خارج. bien sûr, appartenant à 0 plus l'infini, on a, c'est bien. Donc, on donne f' de x égale combien? De x غتبقى هي. غتبقى عندنا l'exponentielle ديال x moins e sur x égale شحال هنايا؟ هي e sur x غتبقى نفسها، مي هنا شحال غيكون اللي عندي؟ e sur x carré, c'est ça? Est-ce que c'est clair? Oui, monsieur. عندكم تشو تعتبروا هذه مثلا ديال ليكسبونونسيال فونكسيون، هذا راه غير عدد، حتى كتكون فوق الراس ديالو اكس عاد كنعتبروه فونكسيون، الديريفي ديالو هي نفسه. اما الا كانت عندنا غير او بوحدها وبغينا نديريفيوها، الديريفي راه هي زيرو. متفقين؟ حيت غير عدد تقريبا كتساوي 2.7 شي حاجه بحال هكا. واضح؟ واش كيفاش خرجتيها؟ خرجتيها درت شي بحال درتيها الفا. دابا مثلا الا عندك واحد لا كونستونت ياك مقسوم على اكس، يمكن تعتبرها هي ك مثلا هذيك كونستونت 1 سور اكس. دونك الا بغيتي ديريفي هذه يعني غتديريفي غير 1 سور اكس، الديريفي ديال 1 سور اكس راه هي موان 1 سور اكس كاري، دونك غتبقى عندك هي موان ك سور اكس كاري. صافي صافي. دونك هذه غتكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيفاش غتكون لا فونكسيون؟ هذه جي ماشي اف ياك، هذه جي. دونك ولكن كاين فوق اف ستريكتومون هذيك اف مازال ما هضرناش عليها. لا صح. Strictement croissante sur 0 plus infini. D'accord? مزيان. دابا غادي نمسح. حنا بينا هذه strictement croissante. Calculer g de 1 en déduire le tableau de signes de g de x. G de 1 c'est quoi? E à la puissance 1 moins e sur 1. Moins e sur 1. E moins e هي 0. زيرو. مزيان. حنا دابا قلنا on déduire le signe de g de x. حنا دابا شنو عندنا؟ بوزيتيف. عندنا خدامين في الانترفال 0 بلس لانفيني. اذا كانت اكس صغر من 1 لا فونكسيون كيفاش دايره؟ نيجاتيف. لا فونكسيون اللي كرواسونت قلنا، يعني جي دو اكس غتبقى صغر من جي دو 1. وحنا بينا بلا راه جي دو 1 راه هي 0. دونك كونكلوزيون quel que soit x dans l'intervalle 0 1 هذيك هي الماجور. غتكون صغر ماجوري بار زيرو. هي نيجاتيف. يلاه وين عليها قبيله لا درنا على شي حاجه بحال هكا. دابا غادي نشوف صيبنا في البارتي الاولى. دابا غنشوفوا لو سين على الانترفال 1 بلس لانفيني. دابا الا كانت اكس كبر من 1 غنعاودو ثاني ندخلو جي دو اكس كبر من جي دو 1 ولكن ما تقولوا جي كرواسونت. هنا غتولي عندك جي دو اكس كبر من 0 كار جي دو 1 ايكال 0. دونك quel que soit x plus égal 1 g de x كبر من 0.
اذا غتلخص هادشي بواحد الجدول. Monsieur, هي croissante فاش la dérivée ديالها positive. ها G croissante. Monsieur, G croissante حيت la dérivée ديالها positive. بيان سور راه قلناها هادي. دابا غنلخصو الطابلو د سين ديال هادي ياك. هاكا اذا شنو غنديرو؟ من موين انفيني زيرو بلس انفيني. لواحد وواحد بلس اثنين. دونك عندنا اكس وعندنا جي دو اكس. زيرو لواحد. عندنا من زيرو حتى لواحد حتى لواحد وواحد حتى بلس اثنين. بلس انفيني. اذا الى هنا غتكون نيجاتيف تما هنا غتكون بوزيتيف. بوزيتيف. واضح؟ إذا حنا عطينا لو سين ديالها. En utilisant les questions précédentes, dressez le tableau de variation de f. D'abord, regardons à la f. En précisant les limites de f en 0 et la limite de f en plus l'infini et la valeur de g de 1. Il y a نمسحوا هادشي كامل. غادي نجاوبوا دابا على la question 3. Alors, f شنو هي؟ خصنا نديريفيو f. باش تشوفوا les variations ديالها. f est dérivable sur 0 plus l'infini. ياك؟ Et pour tout x positif, on a f' de x égale, غادي نديريفيو هذه هي تبقى هي نفسها moins e fois الديريفي ديال اللوغ هي 1 sur x. إذا في نهاية المطاف غتبقى عندنا هي e de x moins e sur x. وهادي شنو هي؟ سي rien d'autre que g de x. ياك ولا لا؟ هي هذه. دونك حنا بالنسبة لينا بغاو هما شنو؟ طابلو د فارياسيون. إذا اش غنقولو لهم؟ بالنسبة لينا لو سين ديال اف بريم دو اكس هي جي دو اكس. دونك ديجا لقينا لو سين ديال جي. ياك غادي نديرو هنا بلاتي نبدل كاع انا الطابلو هذا. نديرو كاع بشي لون اخر. حنا دابا عندنا غادي نديرو المره الاولى اف، المره الثانيه نديرو لي فارياسيون هنايا. الوغ برومييرمون غادي نحطو هنا اكس ياك، وهنا اف بريم دو اكس اللي هي جي، وهنا غنديرو لي فارياسيون دو اف. عندنا 0 1 بلس لانفيني. قلنا من 0 حتى ل 1 راه غتكون نيجاتيف، وهنا دونك بالنسبه لي فارياسيون كيفاش غتكون؟ هنايا ديكروسونت تكون ديكروسونت. مزيان. زيد قال لك بريسيزي، خصنا نحسبو دابا بريسيزي جي دو 1. ثلاثه الحوايج خصنا نحدوهم. جي دو 1 هي شنو هي؟ هي او اس 1 موان او ال ان دو 1. في نهايه المطاف غتبقى عندنا هي او، لان هادي زيرو. هي او سيد هذيك اف دو 1. اف دو 1 وي. غنشوفو دابا الليميت ديال اف دو اكس كون اكس تنفيغ بلس لانفيني. هي الليميت ديال ليكسبونونسيال ديال اكس موان او ال ان دو اكس. غنحاولو نعملو بليكسبونونسيال ديال اكس كون اكس تنفيغ بلس لانفيني، نحاولو نعملو باكس كاع واخا مكايناش. هي او اس اكس موان او فوا ال ان دو اكس سور اكس. الوغ حنا عارفين بلي هادي غتمشي لزيرو كون اكس تنفيغ بلس لانفيني، هادي غتمشي لزيرو، وهادي غتمشي بلس لانفيني. بلس لانفيني فوا بلس لانفيني هي بلس لانفيني. بقات لنا الليميت الاخرى، اذا هادي لقيناها، هادي هي بلس لانفيني. بقات لنا الليميت عند زيرو بلس. إذا هادي مكاينش مشكل، غنعوضو ديريكتومون عند زيرو بلس. عندي او اس اكس موان او ال ان دو اكس. دونك هنا عندي هادي على الليميت ديال لوغ دو اكس عند زيرو بلس هي موان لانفيني، إلا ضربتها في موان او هي تولي بلس لانفيني. او اس زيرو هي واحد، دونك غتبقى عندي هنا بلس لانفيني. دونك هنا غادي ندير بلس لانفيني. سا مارش. حنا عطينا دابا جاوبنا على لا كيسيون 3.
Maintenant, on passe à la question 4. Variation de la fonction. Hein? Étudier les variations de la fonction g de x moins x. Alors, g de x moins x. شنو كتقول لنا g de x moins x؟ هذيك لا فونكسيون نسميوها u ياك. دونك u de x عندنا هي g de x شحال كانت هي exponentielle de x x moins e sur x. moins e sur x عاد moins x. moins x. إذا دابا غنقولوا واش ديريفا تتقولوا نتوما دونك غندخلوا ديريكتومون في الديريفي. هي شحال؟ هي هي de x. هي e de x moins plus e sur x carré moins 1. moins 1. يعني فينالمون نقدروا نكتبوا هي e x moins 1 plus e C'est sur de moins x au carré. لا هذيك e plus sur x au carré. x au carré. دابا حنا اش عندنا اكس بوزيتيف ياك. هذا اش غيعطينا ان اكسبونونسيال دو اكس كبر من اكسبونونسيال دو زيرو، يعني اكسبونونسيال دو اكس كبر من 1، يعني اكسبونونسيال دو اكس موان 1 بوزيتيف. حنا ضمننا بلي هذا بوزيتيف ياك، وهذا باين بوزيتيف بالفطره لان اصلا اكس كاري بوزيتيف و او بوزيتيف. عندك لا سوم دو كونتيتي بوزيتيف ريست توجور بوزيتيف. دونك شنو غادي نقولوا هنا؟ Comme croissante. E sur x carré est positif, donc U' de x est positif. D'où U est croissante Sur 0 plus l'infini. sur 0 plus l'infini. مزيان. صافي هي هذه ياك. تيدير الفارياسيون ديالها ساليناها. دابا غندوزو فين؟ L'équation g de x égale à x. G de x égale x admet une solution unique. ايوا دابا غنحولوا هذه للجهه الاخرى، نقول عندنا جي دو اكس هي اللي درسناها اي، حنا غنخدموا على اي. Monsieur le théorème de bijection. فوالا شنو غادي نقولوا؟ on a strictement croissante et continue car il est dérivable sur i. وغنديروا l'image ديال l'intervalle وغنشوفوا الزيرو appartient لهذيك. وبلاتي ها هي i continue ويبيناها strictement croissante. و l'image de l'intervalle. l'image de l'intervalle. limite f de 0 limite ديال غادي نديرو x moins x. غنديرو l'image de l'intervalle. شحال هي l'image ديال الانترفال؟ جي ديال هي f de 0 limite ديال plus l'infini ديال g de x moins x. جي د 0 شحال غتخرج؟ هي الليميت ديال جي دو اكس عند 0 بلس ليميت ديال جي مسيو من هاد دير ليماج ديال 0 راه ولات عندنا جي دو اكس موان اكس، راه عندنا الانترفال خارج محلول منه. فهمتي؟ خصك دير ليميت. عاد نمشيو نحسبو. ليميت ديال جي دو اكس عند 0 بلس هي الليميت ديالاش؟ ديال قلنا او اس اكس موان او سور اكس موان اكس. بس واخا كيكون عندنا الانترفال محلول كنديروا ليماج الا كان عندنا عدد. لا كدير ليميت كدير ليميت لان دابا هادي راه ما معرفاش بزيرو اصلا، ما يمكنش تحسب جي زيرو، كديرها ليميت. الوغ ليميت عند 0 بلس شحال هنا؟ هي 1 وهنا 0 وهنا 0 بلس موان او هي موان لانفيني. داكوغ دونك هادي غتكون هنايا موان لانفيني في البدايه، والليميت عند ديال جي دو اكس عند بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك هادي غتكون 0 ولا شفتيها بلس لانفيني شفتيها. نتفت لي معاها اف دو اكس غتعملي نعملو باكس هي اكسبونسيال دو اكس على اكس موان او سور اكس كاري موان 1. دابا هادي غتمشي لزيرو وهادي غتمشي بلس لانفيني وهذا ما يأثرش. دونك هادشي كلشي غيكون بلس لانفيني فوق بلس لانفيني هي بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك هادي هي ار. دونك كوم النقطة الثالثة comme 0 appartient à U de 0 plus l'infini, alors selon le théorème de la bijection, l'équation, donc d'après le théorème de la bijection من الأحسن دابا شي تمرين بحال هاد الشكل ياك سيد ولكن هنا عطاوني جي دو اكس تيكالا اكس ماشي تيكالا 0 وحنا حولناها كتجيب الاكس للجهه الاخرى باش كنهضر على اي هنايا، هادي راه كنهضر على اي راه غير غلط، هادي راه اي
هذه راه اي باش خدامين ماشي جي. ما تبقى سميتها هادشي. هذه راه اي حولناها خاصنا راه نضرب هادشي بغيت نسولك. موا صح. اكس كتساوي زيرو. اصلا هما في التمرين عطاونا هذه هي اي دو اكس بلا ما نحطوها حنا. صافي هذا الشيء اللي كلشي درناه على حساب اي دو اكس ماشي جي هذه اللي خدمناها. الوغ Ça devait calculer. وي ندوزو للسؤال الثاني. باقي ما كملتش. دونك دابخي لو تيوريم دو لا بيجيكسيون de la L'équation g de bijection, x égale x admet une seule solution. I de x égale 0, c'est-à-dire g de x égale X x, égale x admet une solution unique sur 0 plus l'infini. alpha dans l'intervalle 0 plus l'infini. Voilà, c'est ça la réponse de la question. Maintenant, on justifie une contre. أنا بينو سد g de 1 fois g de 2 خصنا بينو صغر من 0. بالعكس U ماشي G. U. اي دو. U de 1 fois U de 2 صغر من 0. Voilà, on a U de 1. علاش مسيو خاص نبينوهم هاد اللعيبه؟ ايوا هادشي اللي قلنا في الكور ديال لي فيتور دي فالور انترميديير. هذاك الريزيمي اللي عطيتكم الخطره اللي فاتت في 3 كا باش كيقول لك مثلا مونطري ان ادمين سوليسيون على واحد الانترفال نون بورني ومن بعد كيقول لك مونطري كو الفا كومبري اونتر 1 و 2 كتحسب غير اف دو 1 اف دو او تلقاها نيجاتيف. غترجع لك الريزيمي غتلقى قايل لكم هاد الهضره هادي. قلتيها لي. يلا دابا نحسبوا اي دو 1. اي دو 1 هي شحال؟ ما تنساوش بلي اي دو هادي قلنا هي exponentielle de x moins e sur x moins x. إذن u de 1 غتكون هي e moins e moins 1 égale moins 1 il est négatif. u ديال 2 غتكون هي e اس 2 moins e e sur 2 moins 2. moins 2. Donc à peu près égal quoi? Il a خدينا مثلا e اس 2 ديال 2 عطونا e اس 2 كتساوي moins e sur 2. لاحظوا ان في هذاك لونكادرومون ماشي يرجع للفوق 7. لان دونك شحال تقريبا عطيني غير الاول ديال هذا لونكادرومون الاول 7.3 نقسم منها جوج تساوي هي تقريبا 5.3. هذه اكزاكت هذه غتساوي تقريبا 5.3 ياك ناقص هذا عطاونا او محصور ما بيناش ما بين 1.8 و 1.7 2.7 ناخذ مثلا 1.4 اذا هذا باين بوزيتيف ستريكتومون صافي دونك غتولي عندنا نيجاتيف كتبقى نيجاتيف. فوالا u de 1 fois u de 2 غتكون strictement négatif d'où alpha la solution غيكون ما بين 2 و 1 صافي. نعم. ندوزو دابا بس ما كنقولوش التيوريم سميتو ديريكتوم دي فالور انترميديير. لا هذا بلاش لان خدمنا التيوريم دو لا بيجيكسيون هنايا. دابا ماشي علاش دابا هادي كونديسيون في التيوريم ديال بيجيكسيون علاش ما دخلناهمش في لي كونديسيون باش نبينوها انها ادمي اون سوليسيون اونيك. كون عطاوك هذه في الاول غتستعمل الله ديالك غترجع للخطط اللي قلت لك راه عطاوك هذا مثلا هنايا ما كنتيش غادي تضطر انك دوز من تيوريم دو لا بيجيكسيون لان هنا الانترفال نون بورني في بلوس لانفيني. داكشي باش انا عطيتك في الخطط ديال التيوريم دو فالور انترميديير عندك 3 كا الكا الاولى الكا الثانيه الكا الثالثه. الكا الثالثه هي اللي قلنا سميناها تيوريم دو لا بيجيكسيون ملي كيكون فيها اش ملي كيكون الانترفال نون بورني مثلا 0 بلس لانفيني ولا مثلا ار اكسيتيرا. فاش كدير تيوريم دو لا بيجيكسيون يقدر يجي من بعد ويقول لك مونطري كو الفا محصور ما بين ا و بي. هنا كتبين غير اف دو ا فوا اف دو بي صغير من 0. اما هنا الا قال لك مونطري كو ادمين سوليسيون اونيك دون الانترفال مثلا ا بي اش غادي دير؟ عندك 3 كونديسيون اف كونتيني اف دو 1 فوا اف دو بي صغير من 0 فونكسيون ستريكتومون مونوتون. هو ما عطاكش هذا الانترفال 1 2 هنايا عطاك 0 بلس لانفيني. صافي فهمتي كون عطاك هنايا 1 2 هذيك الساعه غدير هاد لي كونديسيون ما تدوش كاع بتيوريم دو لا بيجيكسيون غدير غير تيوريم دو لا فالور انترميديير. راجع الخطط اللي كنت درت لكم الخطه اللي فاتت. عقلت عليه صافي ميرسي مسيو. الوغ دو ريان نمشيو دابا لا بارتي اللي تابعه هذه لي سويت جو لي سويت. الوغ شنو كتقول لنا هنايا on considère la suite un définie par e0 égale 2 un plus a égale f de un. Montrer que pour n existe et que un est supérieur égal 2.
Alors, UN existe pourquoi? Donc, normalement, l'existence de UN, il est assuré par Par deux l'existence choses. de la fonction. Donc, غادي ناخذوا l'intervalle 2 plus l'infini. Donc, خصنا نبينوا ان هاد l'expression هاد UN كيبقى ديما في الدومين ديفينيسيون دو اف. شكون هو الدومين ديفينيسيون دو اف؟ هو 0 بلس F. l'infini. هو 0 plus l'infini. Donc, إذا 0 خدينا خارج. حنايا 0 خارج plus l'infini. يعني نورمالمون هذه هي اللي كتعطينا ليكزيستونس ديال هذه. صافي بلا ما نديرو هذه كاع. نسيت والله ما فهمت هاد السؤال شنو باغيين يقولوا. نقول غير اكزيست بمعنى ان هذوك كيلكو سوا ان ابارتونون ان كيلكو سوا ان ابارتونون ان بمعنى ان خصك تبين هذيك يو ان كتبقى ديما في الدومين ديفينيسيون ديال اف. فهمتي؟ ما كتدخلش على الدومين ديفينيسيون ديال اف. حيت ماشي يمكن نحسب انا مثلا اي 0 يخرج ليا واحد ونمشي نحسب اي واحد يخرج ليا مثلا موان 2 وانا عارف الدومين ديفينيسيون ديال اف هو 0 بلس لانفيني. اذا ما يمكنليش نحسب انا الصوره ديال موان 2 وهي ما كاينش في الدومين ديفينيسيون ديال اف. وكيفاش نقولوا ليها في فاش كتبغي الريبونس؟ تحسب مثلا اي 2 غتقول مثلا هي اف دو موان 1 ما يمكنش تحسب اف دو موان 1 خصو يكون في الدومين ديفينيسيون. اذا هذه بيان ديفيني. خاصك تبين ان الا قال لك مونطري كو يعني اكزيست خاص تبين ان كيلكو سوا ان ابارتونون ان يو ان ابارتيان او دومين ديفينيسيون ديال اف اللي عندنا حنا هو 0 بلس لانفيني. وحنا بالنسبه لنا يمكن نبينوها. علاش؟ لان الا لاحظت واحد القضيه شوف يو 0 شنو هو 2 ابارتيان او دومين ديفينيسيون ديال اف. لان بلاتي باش نرجعوا حنا دابا اف شنو هي اف دو اكس؟ هي اكسبونونسيال دو اكس موا او ال ان دو اكس ياك. يعني الدومين ديفينيسيون ديالها هي 0 بلس لانفيني. دابا الا خديتي اي 0 كتساوي 2 راه ابارتيان الدومين ديفينيسيون اكبر من 2 راه كاين في هاد الانترفال. دابا غتسيبوزي ان يو ان ابارتيان l'intervalle دي دو اف. الوغ اف دو يو ان شحال هي؟ هي UN درنا لي moins فارياسيون ديال ديما درنا لي فارياسيون ديال اف. oui, شنو لقينا؟ لقينا ان من اف 0 ديال يو لواحد ان كانت توجور نيجاتيف. كبر من اش؟ نيجاتيف. كبر من اش؟ كبر من او. من 0 لان علاش؟ فاش درنا الطابلو دو فارياسيون ديال اف دو اكس لقينا انها تناقصيه هنا او هنا كرواسونت ياك. يعني اف دو اكس راها كبر من او ما كيلكو سوا اكس طون بوزيتيف. يعني اف ديال يو ان غتكون كبر من او بمعنى يو ان بلس 1 كبر من او. او راه بيان سور غتعطيني ان يو ان بلس 1 ابارتيان او دومين ديفينيسيون لانه فايت او. يعني ان هاد لو تيرم يو ان هاد لا سويت يعني كيلكو سوا ان par récurrence on a montré que quel que soit n un appartient au domaine de définition de f. دونك فاش كتكون عندي هذه فيريفي كنقول بلا راه ان اكزيست. متفقين؟ يعني ان هذيك لا سويتش ان خاصها تكون كتعيش في هذاك الانترفال ديال دومين ديفينيسيون ديال الفونكسيون اف. عادي يمكن تكون هاد لا سويت اكزيست. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ دابا نتوما شوف دابا نتوما غتحسب مثلا اي ان شنو هو اف ديال يو 0 شويه غتحسب ثاني اي 2 و اف ديال يو 1 شويه غتحسب يو 3 و اف ديال يو 2 وتصور مثلا ان هاد اي 2 هذا يخرج لك مثلا هو موان 1 وانت عندك الدومين ديفينيسيون ديال اف هو 0 بلس لانفيني. واش يمكن لك تحسب انت اف ديال موان 1؟ لا. اذا يو 2 ما معرفهاش اي 3 ما كايناش وبالتالي هاد لا سويت ني با ديفيني نيكزيست با. متفقين؟ دونك دابا حنا باش تكون عندنا لا سويت كي اكزيست خاص هاد لي تيرم يو ان يو 2 يو 1 يو 2 يو 3 يو 4 دونك يو ان كيلكو سوا ان خاصها تكون كتنتمي للدومين ديفينيسيون ديال اف. متفقين؟ هذا هو المعنى ديال اكزيست. واضح؟ وي. دابا كيفاش غنبينو بلا يو ان كبر من 2 باغ ريكورونس. متفقين؟ دونك باغ ريكورونس شحال فيه من ايطاب؟ جوج 3 باردون. لينيسياليزاسيون يو 0 هي 2 دونك نقدروا نكتبوا بلا يو ان يو 0 كبر أو يساوي 0. نقولوا سوا ان appartenant à n دابا ليطاب الثانيه هذه. l'étape الثانية. Voilà, prenons un n dans n, supposons que n supérieur égale 2. Voilà, 2.
et montrant que UN plus 1 est supérieur. فوالا مزيان. حنا اش عندنا غنطلقوا من هاد l'hypothèse de récurrence. On a Allons, c'est n bon. كبر من 2 et f croissante sur 0 plus l'infini, 2 plus l'infini. Croissante ou là sur 2 plus l'infini? Croissante, là, croissante sur 1 plus l'infini. croissant Croissante sur 1 plus l'infini. Donc, il est Yeah. croissante sur 2 plus l'infini. ça finit. Donc, on a le f, pas de problème. F ديال un, on trouve f ديال 2. f ديال un, il y a un plus 1. Mais f ديال 2, شكون هي؟ f ديال دي غنحسبها Il y a e au carré moins e ln de 2. إذا عملنا ب e غتبقى عندنا هنا شحال؟ ياك؟ غتبقى عندنا e moins ln de 2 ln de 2. هذا تقريبا 1.7 وهذا 2. دونك هادشي غادي يكون كبر من اش؟ دابا هذا كبر من 2. عندنا e كبر من 2. وهاد 2 ناقص 0.7 راه كبر من 1. داخله في الانترفال موان 2 كبر من 1. دونك إذا ضربنا هذا في هذا غادي نلقاو أن e فاكتور دو e موان ln دو 2 غتكون كبر من 2 في 1 اللي هي 2. يعني هذا راه كبر من 2. هنا غادي نديرو كبر من 2 كار f دو 2 est supérieur égal à 2. حنا تأكدنا منها هنايا. شتي هي بينت لكم كبر من 2. هي جيستيفيكاسيون ديالها. يعني اي ايماج داخله في حنا باغي نوصل انا غير ان بلس 1 كبر من 2. انا بينت ان بلس 1 كبر من اف دو 2 وبينت اف دو 2 كبر من 2. يعني راه هاد ان بلس 1 غتكون كبر من 2. مزيان. دونك راه il conclusion existe quel que soit لا ماشي conclusion quel que soit n u n كبر من 2. راه كنديرو ريكيرونس دابا. هادي بينتها لي بار ريكيرونس. صافي وحسن صافي ياك حسن لا لا ريكيرونس باش خدامين دابا. هاد الخرجه اللي خرجت هنا غير بور جيستيفيي لو فيت كو اف دو 2 راه كبر من 2. باش نقدروا نقولوا هادي. On passe. Oui. Étudier les variations puis le signe de la fonction f de x moins x. h de x égale f de x moins x. f de x. f de x هي e de x moins e ln de x. moins x. إذا ديريفينا هاد الفونكسيون واخا خصنا نذكرو دومين ديريفابيليتي هي e هي moins 1 e sur x. moins e sur x moins 1. ياك؟ Oui. ايوا ومش باغيين. باغيين لو سي هادي شناهي؟ فارياسيون لو سي. هادي شناهي هي؟ نورمالمون هادي هي جي دو اكس سي سا؟ هادي شنو؟ هادي اف دو اكس. لا ماشي جي دو اكس هادي؟ استنى نشوف لك شنو هي. جي دو اكس هي e de x moins e sur x. هي جي دو اكس موان 1. جي دو وعندنا جي اكس دو اكس حنا شنو بينا جي كرواسونت. Alors, or, nous avons l'intervalle x comme 2. Nous avons l'intervalle 2 plus l'infini. Donc, x comme 2 ou g croissant. Donc, on a un g de x comme g de 2. Oui, donc, c'est 1. يعني g de x moins 1 comme g de 2 moins 1. و g de 2 moins 1 شحال هي؟ هي h de x. دابا خصنا نشوفوا الإشارة ديال هذه. Or, g ديال 2 moins 1 خصنا نعوضو بجي جي هي قلنا جي هي غتعطيك e de جوج moins e ln de جوج 2 ياك هذه هي جي ديال 1 moins 1. قلنا قبل ان هذه راه بوزيتيف كنا استعملناها في تقريبا هاد او كاري moins 1 او كاري moins 1 غتكون هي قلت لي شحال قبيله 7 هي 6. باش تعطيك 6.2 هادشي كلشي 6.02. المهم بوزيتيف 6.02 يعني هذه بوزيتيف دونك هذه غتكون بوزيتيف
يعني اش غنستنتجو ان كيلكو سوا Croissante. بوزيتيف راه اش بريم دو اكس غتكون بوزيتيف يعني هذه كروسونس صافي. دونك اش ستريكتومون كروسونس مزيان. maintenant on Oui. efface alors On déduit que la suite UN est croissante. صافي هادشي اللي درنا. لا لا يلا بينا لا فونكسيون اش لي فارياسيون بينا اش كروسونس باقينا لو سين ديال اش راه بوزيتيف. اش كنا بوزيتيف الديريفي ديالها بوزيتيف ايه alors on a x ماشي هو اللي supérieur à راه بالديريفي باش كتعرف لو سين ديالها. باش غتعرف انت منين جبتي هاد الفلسفه السيد كتعرف الفارياسيون. ياك في السين الطابلو ديال كنديرو. اي ولكن حنا ما عندناش الطابلو ديالها دابا تدير الطابلو ماشي ديما الطابلو يقدر يعطيك لو سين الوغ نخدموا بعدا شنو عندنا حنا عندنا x كبر من 2 و h بينها كرواسون دونك غنديرو h ديال x كبر من h ديال 2 ولكن هاد h ديال 2 حنا واش فات هضرنا عليها ولا لا h ديال 2 شنو هي h ديال 2 هي اللي راه هي اللي هي حسبنا. e carré moins e ln de 2 moins 2 هي اللي كنا درناها واقيلا في شحال كتساوي هادي تقريبا هادي كنا قلنا هي دو جوج هي 7.3. هادي بوزيتيف لان بينا كبر من 2 لان كنا بينا هادشي كبر من 2 يعني هذا كبر من صفر كنا بينا قبل في واحد لا كيسيون قبل بينت لكم بلا راه هذا ستعطيك هذا كبر من 3.5. جوج انت ما تبقاش تقول غير بلاتي تقدر دير غير بلا سميتو هذا كبر من جوج هذا كبر من واحد البرودوي ديال جوج كبر من جوج اذا نقصنا جوج غيكون كبر من صفر اذا اش دو 2 كبر من زيرو هادي كار هاد التعديل صافي دونك اش بوزيتيف كلكو سوا اكس بس عافاك دابا قول لي داك لو سين اللي في الطابلو واش ماشي هو لو سين ديالو. فين هو السين ديال الطابلو حنا ما درناش السين ديال اش دابا هذوك لو سين اللي كيكون في الطابلو دو فارياسيون هو لو سين ديال لا فونكسيون. هذوك لي فارياسيون ديال لافون واش فينا سين لما هذوك لي سين اللي كنديرو ديال الديريفي ديال الديريفا لتحت كيكونوا لي فارياسيون. ولتحت إيه، كيكونوا لي صح. فارياسيون نقدروا من لي صافي. فارياسيون نلقاو السين ديال اش اه وكما درنا في لي كيسيون اللي قبل ولا البدايه ديال المساله كاع راه كنا كنديروا لو سين انطلاقا من طابلو دو فارياسيون وي حنا غنعاودوا نديروها ثاني هنايا ما فيق شويه بغيت نقول لك نعس شويه الوغ بغيت نقول لك فيق ولينا قلنا لك نعس كيتي لي فارياسيون في لو سين دو اش صافي حنا لقينا لو سين ديال اش كيلكو سوا اكس كبر من 2 راه اش دو اكس حتى هي كبر من 2 كبر من 0 باردون دابا قال لك اون ديدوير كو لا سويت يو ان اي كرواسونت يعني خصنا نحسبوا يو ان بلس 1 موا يو ان اشنا هي يو ان بلس 1 موا يو ان يعني خصنا نديرو اش اف ديال يو ان ياك موا موا يو ان موا يو ان يعني شحال غتولي هادي عندنا هنا جوج مرات. فين هادي علاش تسال جوج مرات مسيو؟ ياك يو ان بلس اش فيها اف ولا ما فيهاش اف هي اف دو يو ان دير يو ان ما مرات. تحرمش فيها جوج مرات تلف دونك هادي شنو هي هادي اللي جينا نشوفوها هي اش دو يو ان كاينه ولا لا اش دو يو ان موان زان. لا راه اف ديال اكس شوف راه اف دو اكس ناقص اكس هي اش دو اكس ايه صافي. حنا اش عندنا يو ان كبر من 2 ياك ولا لا دابخي لا كيسيون الاولى وحنا عارفين اذا كان اكس فايد 2 راه اش دو اكس بوزيتيف هي فين قلناها يعني حنا مادام عندنا يو ان كبر من 2 دونك اش ديال يو ان راه كبر من 0 دونك كروسون سيتادير دونك يو ان بلس 1 موا يو ان راه بوزيتيف دو يو ان est croissante صافي وي حنا لقيناها كرواسونت ايوا دابا اش قال لك démontrer que la suite UN admet plus l'infini
pour limite. شنو عندنا حنا لا سويت يعني كروسونت ياك دونك عندنا une suite croissante. Pardon. إلا كانت عندك une suite croissante, vous avez deux cas. يا تكون عندها ليميت ديال يا تكون ماجوري يا تكون طون فيغ بلس لانفيني. إلا ما كانت ماجوري كتمشي بلس لانفيني. دابا حنا بالنسبة لينا غادي نقولوا supposons que la limite ne soit pas plus l'infini, غنمشيو par absurde. اش غنقولوا لهم؟ supposons que UN ne tend pas vers plus l'infini. Alors, il a ma carte sur le plus l'infini, ce qui fait qu'elle est majorée. Il a une croissante majorée, donc elle est convergente. Donc UN est convergente. مفهوم ولا لا؟ Oui, Non. monsieur. Il a كانت convergente, donc غادي نسميو limite ديالها vers un certain L appartenant à R. Or, حنا اش عندنا؟ عندنا UN plus 1 كتساوي F ديال UN. Et comme par continuité de F, بس عايز جالس داك supposition قلتي suppose ما سمعتكش مزيان. عايز جالس supposons que UN ne tend pas vers plus ندير l'infini. لابسورد. لابسورد ديما ملي كتبغي تبين شي حاجه بلابسورد خاطئه كتسيبوزي الاكس ديالها. هي طون فيغ بلس لانفيني، دونك حنا بغينا نبينوها باغ ابسورد طون فيغ بلس لانفيني، اون فا سيبوزي qu'elle ne tend pas vers plus l'infini. مسيو الا ما كانتش شي سويت ما كتطونش vers le plus l'infini كتكون converse. إلا كانت كرواسونت، أنا كتبت لكم هنايا قلت لك إلا كانت سويت كرواسونت vous avez deux cas، يا هادي يا هادي. إلا ما كانتش هادي راه عندك هادي. وإلا كانت عندك كرواسونت بلس ماجوري راه هي كونفيرج. نسيت. فهمتي؟ Alors, et par continuité de F, on a. نديرو par passage à la limite هنا غتولي عندي limite de N plus 1 هي L وهنا F de L. ولكن هاد F de L شنو هي F de L؟ هنا غتولي عندي هادي، دونك غتولي عندي F de L moins L égale 0. C'est-à-dire H de L égale 0. وهذا absurde علاش؟ Car quel que soit x supérieur ou égal à 2, h de x est strictement positif. يعني ما عمرو يساوي زيرو. متفقين؟ حيت بينا قبل h de x est strictement positif. هذا هو l'absurde. Donc ce qu'on a supposé est fausse, oui. كاين شي طريقه اخرى؟ انا ما عنديش في الراس، هذه جاتني الساهله، صاوبتيش انت ما عرفت. دونك لا ليميت ديال ان غتكون بليس لانفيني. هادي راه باينه، شوف راه هكا باش كيديروا ملي كتبغي تبين واحد ليميت سويت كروسون طون فيغ بليس لانفيني ديرها باغ ابسورد، معروفه كلاسيك هادشي. متفقين؟ عندك غير دوكا، الا كانت سويت كروسونت يا اما تكون ماجوريه يا اما تكون بليس لانفيني. الا بغيتي تبينها بليس لانفيني بحال اللي كتسيبوزي العكس ديالها، سيبوزون كو نو طون با في بليس لانفيني سا فو دير كي لي ماجوري. ماجوري بليس كروسونت كتعطيني كونفيرجونت، وقلب هذيك الساعه لا كونتراديكسيون كيفاش غادي دير ليها. وي فهمتي؟ يلا ندوزو دابا لا كيسيون سيفونت. شنو كتقول لك؟ سيلاب. سيلاب. نديرو واي. يلا واي. ملي كيعطيك هنايا كيقول لك دابا لا سويت، شوف لا سويت يو ان غادا بليس لانفيني، عندك يو 0 يو 1 يعني غادا طالعه. الا فيكسيتي شي عدد بوزيتيف ان سارتان مومون اي غيال. الا فيكسيتي شي ا بويسكو لا سويت كروسونت ان سارتان مومون هذيك يو ان كاينه واحد لو تيرم يو ان غيفوت هذا. هما كيقلبوا على داك ان 0 لو بلو بوتي ان 0 تيل كو يو ان يفوت لينا ا. متفقين؟ écrire un programme Célab, qui étant donné un réel A, renvoie le plus petit entier n tel que un supérieur ou égal à A. D'accord? إذا شنو غنديرو؟ أول حاجة هي اول حاجه لا فورم ديال يو ان 10 بعدا، أنت بغيتي دوني لا فالور دو A. ياك؟ دوني A.
لان قال لك ايطون دوني ا دوني ا شاف شويه بشي عليه هنا سميه مثلا ا ايكال ياك غادي نجيو هنايا مثلا غادي خصني لينيسياليزاسيون غادي انيسياليزي ان في 0 ونينيسياليزي اي في 2 اي في جوج لان هو لو تيرم اي 0 هي لو 2 بروميير تاع دابا وايل اش كنديرو في وايل ديما ليفينمون كونترير ديال هذاك اللي عندي العكس فوالا اذا اش غنقولوا طونك انفيريور ستريكتومون U est strictement inférieur à H à ا A ا vers H غدير لي سيدي U reçoit H حيت ما définissons la fonction f d'abord غادي نكتبوها telle qu'elle est لأن la suite U définie à partir de f mais f de x égale quoi ابسيلون هي exponentielle de او x ما moins او e فوا ln de x c'est ça donc غتولي عندي هي exponentielle de U moins exponentielle de 1 étoile log de U دو اكس de U وما لا تنساوش دو تانكريمونتي n reçoit n plus 1 وفي واخا الاخر ما شنو نديروش بين قوسين هذيك من موان شنو هو لا راه كاين الضرب في هذيك ما نديروش بين قوسين بين قوسين فين في موان موا موان نديرو هذاك الشيء كامل اللي من موراها لا بين لا لا قوسين هذا راه ضرب ما عندكش هنايا جمع ولا شي حاجه ما كاينش مشكل بقى بحال هكاك مسيو هذيك والله ما فهمتش هذاك الدور ديال ديك الان علاش انيساليتيها وعلاش درتي ان ايكال ان بلس او بقى يحسب وانت دابا ماشي دابا ديال بلاتي دابا هاد ان دابا نتايا غتبدا تحسب شحال من دوره داز شحال من مره دزتي اها دابا هنايا هاد ان هادي باش غتقول لي نتايا باش غتبدا راه خاصك تقول لي انت ان غوسوا ان بلس هو ما كيعرفش كاع شكون هو ان في المره الاولى فاش كيبدا البروغرام الا حيدتي هادي ما غيعرفش ان شحال كيساوي من او 0 دابا حتى انت حنا غتلقى ان غادي كتساوي زيرو باش غير يدور البروغرام غير دوز لانستريكسيون الاولى دوز لا بوكل الاولى نبقى غادي غيولي ان فيه واحد هنا يقول لك دوزتي واحد ملي غيرجع ثاني ياك غيجي وي يشوف هنا او كتساوي شحال ديجا تحسبات القيمه ديال او تبدلات غيجي يشوف هذيك او واش باقا صغر من الا كانت صغر من غيدوز يحسب او 3 او ميم طون غيدوز ان ثاني من واحد لجوج يبقى غادي وي دونك ما تنساش في الاخر غدير ديسب اش شنو واش باغيين تافيشيو نتوما افيش لو كوا بلو افيش ان بوتي افيك اونتي ان بلو بوتي اونتي هو داك ان دونك هذا هو البروغرام غندوزو دابا لي سيري ندوزو لي سيري والسويت اش قال لك ديمونطري كو كيلكو سوا اكس سوبيريور ايكال 2 عندي هادي شنو غديرو ثاني في هادي غتسيبوزي واحد الفونكسيون ديجا حنا وضعنا اي وضعنا جي وضعنا اف اش غنوضعو دابا نوضعو مثلا ا دو اكس ا دو اكس غنوضعوها مثلا هي 2 ln دو اكس موا اكس هادي خصنا نديرها نيجاتيف وغنوضع بي دو اكس مثلا هي دو اكس و 3 بلس اكس اكس سور موان اكس 3 موا اكس خصنا ندرسوا هاد جوج ديال لي فونكسيون ونبينو هاد لينيغاليتي اش غديروا مثلا غتقول لي ا بريم دو اكس هي شحال غنديريفي هادي غتعطيني 2 سور اكس موان 1 يعني هي 2 موا اكس سور اكس حنا خدامين على الانترفال 2 بلس لانفيني يعني اكس كبر من 2 يعني اكس غيكون موجب و 2 موا اكس غتكون نيجاتيف دونك هادشي نيجاتيف دونك ا est décroissante دونك ا دو اكس ديكروسونت دو ان دونك دو الا كان اكس ديكروسونت شنو غنديرو غادي نقولو مثلا دونك الا كانت عندي اكس كبر من 2 هادشي غادي يعطيني ان ا دو اكس صغر من ا ديال 2 اوغ هاديك ا ديال 2 شكون هي 2 ln de 2 moins 2 يعني هي 2 فاكتور 2 ln de 2 moins 1 إلا جيتي لونكادغومون ديال لوغ دو 2 غتلقى محصور ما بين 0 و 1 بمعنى أن هاد لوغ ديال 2 صغر من 1 هاد لوغ ديال 2 غتلقاه صغر من 1 يعني راه هادشي نيجاتيف ودونك هادشي راه نيجاتيف دونك هادشي نيجاتيف كار صافي ها هو التعليل دونك اش غنستنتجو هنا دونك كيلكو سوا اكس كبر من 2 puisque a de x est négatif a de x هي هادي بمعنى أن 2 ln de x moins x غيكون صغر من 0 c'est-à-dire quel que soit x supérieur égal à 2 2 ln de x صغر من x حنا بينا واحد الطرف هذا بقى لكم هذا نفس الخدمة صافي نديرو ولا بلاش
ديروا B de X égale شحال ودعنا E de X sur 3 moins X moins on x dérive exponentielle de Et, X sur 3 moins 1 il y a E de X moins 3 sur 3 حناش عندنا X كبر من 2 هي 1 moins donc E de X كبر من E s 2 donc E de X moins 3 كبر من E au carré moins 3 divisé par 2 par 2 هذا كيفاش داير هاد E au carré راه كبر من 3 لأن ديجا غير E كبر من 2 positif إذا رفعتي E au carré غتكبر من 4 إذا درتي au carré moins 3 كبر من 1 راه بوزيتيف دونك هادشي بوزيتيف دونك croissante B est croissante ناخدو بي دو جوج x دونك كبر إذا من كان جوج كبر من جوج غتولي عندك B ديال X كبر من B ديال بي جوج ديال جوج اش قلنا قبيله كبر ولا صغر راه كان ديكرواسونت لا قبيله درنا صغر صافي حاجه ديكروس صافي مزيان صحاباتي كملنا دابا بما اش غتولي عندنا شنو هي بي ديال جوج راه هي E ديال 2 divisé par 3 moins 2 c'est ça وي ايوا هادي غنشوفوا E au 3 carré moins 6 هي 0.46 دونك هادي بوزيتيف مم. يعني هادشي بوزيتيف صافي نخرجوا الاكس يعني غتولي عندي ان E de X sur 3 moins 2 غادي يكون moins X pardon كبر من 0 يعني ان E de X sur 3 كبر من X صافي غنكون بينت هادي voilà c'est la fin de cette inégalité on déduire que دو 1 بلس 1 كبر كيفاش غنبينو هادي دابا الا شدينا هنا وعوضنا هادي عوضنا يو ان دابا يو ان راه كبر من 2 يو ان كبر من 2 نقدروا نعوضوه بلاصه اكس هنايا دونك غتولي عندنا 2 الان ديال يو ان صغر من يو ان صغر من او اس يو ان هذا 3 دابا حنا الا جينا ليو ان بلس 1 شنو هي يو ان بلس 1 يو ان بلس 1 في الواقع شنو هي اف هي ديال ان بمعنى هي اف دو او ياك موان او الان دو يو ان سي سا ياك هي هي او ديال يو ان موان او الان دو يو ان صافي هي هذيك اور حناش عندنا يو ان او اس يو ان سور 3 راه كبر من يو ان دونك غتولي عندي هنايا او اس يو ان راه كبر من 3 يو ان شدي هادي دابا غنمشيو دابا هادي هي اللي عطاتني خدمت بهادي هي اللي جبدت لي هادي دابا غنحاول نخدم بهادي باش نحاول نبين هادي كبر من شي حاجه الوغ شنو تولي عندي الان دو يو ان صغر من يو ان دابا غادي نضرب في موان او سور 2 يعني هنا الا ضربت موان او سور 2 غتولي عندنا موان او الان دو يو ان لان الا قسمت هادو كتمشي مع 2 غتولي كبر من موان او سور 2 فوا يو ان دونك هادي غنحاولو نجمعوها مع هادي غتولي عندنا او اس يو ان موان او الان ديال يو ان هادي زائد هادي غتولي كبر من 3 يو ان موان او سور 2 يو ان هادي شنو هي راه هي يو ان بلس 1 هنا غنعملو ب يو ان غتولي عندنا شحال هي 3 موان او سور 2 يو ان إذا عملت هنا غتولي هي 6 موان او ديفيزي بار 2 فوا يو ان اسبيرون يكون هادشي فوالا سي سا داكوغ وي Maintenant, montrer que 1 sur UN il est inférieur à ça. C'est la récurrence. On va utiliser une récurrence. Alors, pour n égale 0,
شنو غتولي عندي 1 sur I0 راه هي 1 sur 2 ياك يعني هاد الجهة تعطيني 1 sur 2 وهاد الجهة 1 sur 2 facteur de 2 sur 6 moins E à la puissance 0 راح حتى هي 1 sur 2 fois 1 هي 1 sur 2 donc تساوي donc 1 sur I0 راه inférieur ou égal à 1 sur 2 facteur de 2 sur 6 moins E à la puissance 2 صافي ها هي l'initialisation. Maintenant, on va soit n appartenant à n. Supposons que 0 strictement inférieur à 1 sur n, strictement inférieur à 1 sur 2, 2 sur 6 moins e, à la puissance n. On va supposer ça. Alors, et on va montrer quoi? Montrons que 1 sur n plus 1 inférieur à ça. Alors, on va passer par quoi? On a un plus 1 supérieur ou égal à 6 moins e sur 2. un. En dessous l'inverse. Donc 1 sur un plus 1, toutes les quantités sont positives. Hein. L'inverse de ça, c'est 2 sur 6 moins e fois 1 sur un. Or, 1 sur un inférieur à quoi? Oublions pour le moment هادي. Donc, نتخيلوا دابا هادي بحال ما كايناش يلا. Donc 1 sur un, d'après l'hypothèse de récurrence, est inférieur ou égal à quoi? Inférieur ou égal à 1 sur 2, facteur de 2 sur 6 moins e à la puissance n. Mais, on va multiplier par 2. Donc, on va multiplier par 2 divisé par 6 moins e. D'accord? On va multiplier par ça. Alors, faites attention. Ici, on a quoi? On a n. Le même nombre qui est ici, il est là. Ici, à la puissance 1. Donc, on va laisser un demi et on va englober ça avec ça. Donc, ça va donner quoi? Ça, c'est 1 sur un plus 1. Ça, c'est toujours positif puisque un, c'est comme 2. Inférieur ou égal à ça, 1 demi fois 2 sur 6 moins 2, le tout à la puissance n plus 1. Est-ce que c'est clair? Donc, d'après le principe de récurrence, quel que soit n dans n, 0 strictement inférieur à 1 sur n, inférieur à 1 sur 2 fois 2 sur 6 moins e, le tout à la puissance n. Ça marche? Oui. On passe à la dernière question. Alors, qu'est-ce qu'il dit la dernière question? La nature de la série de termes généraux. C'est la limite ديالها. Là, nous avons la nature de la série 1 sur un, yak. N c'est plus égal à 0. Donc, on va former ce qu'on appelle la suite des sons partiels. C'est la suite des sons partiels. هي من 0 ل 1 sur K. UK pour K allant de 0 jusqu'à N. Yak? Oui. Bien sûr, عندنا 1 sur UK. محصورة بين 0. Donc, N هذه normalement غتكون التي باش نتفاهموا هنايا. Donc, هذيك 1 sur UK شنو بينا صغر مناش؟ صغر من 1 sur 2. 1 sur UK بينها صغر من 1 sur 2, facteur de 2 sur 6 moins E à la puissance K. إلا دخلنا هنايا سيغما pour K allant de 0 jusqu'à N, غندخلو تاني هنايا سيغما pour K allant de 0 jusqu'à N. هذه هي SN. Donc SN غتكون شحال؟ inférieur ou égal à quoi؟ هذه c'est une suite. نقدروا نعتبروا هذه صغر مناش، نقدروا نقولوا كاع صغر ونديروا بلاصه ان نديروا لانفيني، وغتولي عندنا هذه سي سويت جيومتريك هي 1 sur 2. ما تنساوش ان هاد 2 sur 6 موان او هذا غتبينوه راه محصور ما بين 1 و موان 1 باش تقدروا نطبقوا لا سوم ديال لا سيري جيومتريك. لا سوم ديال سيري جيومتريك 1 sur q pour q allant de 0 jusqu'à l'infini هو 1 sur 1 moins q. إذا كانت Q compris entre 1 et moins 1. Donc, يولي عندك هنا شحال 1 demi multiplié par 1 sur 1 moins Q, يعني 1 sur moins 2, 6 moins E. Alors, ça, c'est un nombre. Ça, c'est un nombre. Alors, on a Sn, UN, Sn est à terme positif.
Il y a la série qui normalement doit être à terme positif. On a UN est une série à terme positif. Et SN est majoré. La suite de somme partielle est majorée par cette propriété. converge. Donc, la série UN converge. Tu ne me dis croissante. Converge. Je vois une croissante. هذه لا سيري لا كرواسونت راه اوتوماتيك راه عندك بروبريتي في الكور راه عندك واحد لا بروبريتي في الكور اش كتقول لك الا عندك اون سيري ا تيرم بوزيتيف معناها سيري ا تيرم بوزيتيف ça veut dire que i k est positif quel que soit k راه غير الا كانت هذيك لا سويت دي سوم بارسيال majorée si SN est majoré صافي راه لا سيري converge. ماشي في داكشي راه نورمالمون داكشي اللي كاين ما قلتي كرواسونت راه هذيك لا ديمونستراسيون ديال هادشي اللي شفنا في الكور الا بينتي اس ان ماجوري وكانت عندك هذه اي كا بوزيتيف صافي راه اوتوماتيكمون لا سيري كونفيرج هادشي اللي بغينا. فوالا سي لا فان دو سيت ريفيزيون. ميرسي مسيو. ما تنساش ليا لو ليان. اش من ليان؟ ليان ديال لونجسترمون واللي راه ماشي اوتوماتيك راه خاصها تسجل في البيسي وخاصها تيبلود. ماشي مشكل حتى غدا. وي راه باقيين راه جوج فيديوهات اخرين خصني نلوحهم من وحدين اخرين. صافي ماشي مشكل. راه خصك تشد النوبه حنا لك النص غدا لواحد النص الاخر. لا شكرا على واجب. صافي شكرا. يلا بون وي. شكرا. الله يعاونكم.